السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرجو أن تكونوا جميعا بخير. مرحبا بكم مرة أخرى لنواصل الحديث عن برنامج مادة الجغرافيا للسنة الثانية من سلك البكالوريا آداب وعلوم إنسانية، دائما بخصوص درس البرازيل: نمو اقتصادي واستمرار التفاوتات في التنمية البشرية. سبق وحددنا أهداف التعلم لهذه الوحدة فيما يلي: رصد مظاهر النمو الاقتصادي بالبرازيل وتفسيره، إدراك حجم التفاوتات السوسيومجالية بالبرازيل، وإدراك حجم التفاوتات في التنمية البشرية بين المناطق وبين الفئات الاجتماعية بالبرازيل، ثم إدراك أهمية التكامل بين التنمية الاقتصادية والتنمية البشرية في تحقيق التنمية الشاملة. واتفقنا على أن ندرس هذه الوحدة وفق النهج الجغرافي. فما خطواته؟ طبعا خطوات النهج الجغرافي 3 خطوات، وهي خطوة الوصف وخطوة التفسير ثم خطوة التعميم. في الحصة السابقة وصفنا مظاهر النمو الاقتصادي بالبرازيل من خلال وصف مظاهر تطور الفلاحة ومظاهر النهضة الصناعية بالبرازيل ثم مظاهر تطور التجارة بالبرازيل، وهذا يتوافق مع الخطوة الأولى من النهج الجغرافي أي خطوة الوصف. فما الخطوة التي تلي الوصف؟ التفسير. في هذه الحصة سنعمل على تفسير مظاهر النمو الاقتصادي بالبرازيل. يفسر النمو الاقتصادي بالبرازيل بعدة عوامل. سنعمل على تفسير قوة الفلاحة البرازيلية وقوة الصناعة بالبرازيل ثم قوة التجارة والخدمات بالبرازيل. بداية بالقطاع الأول، فما المقصود بالقطاع الاقتصادي الأول؟ الفلاحة. العوامل المفسرة لقوة الفلاحة بالبرازيل. لدينا الوثيقة 2 من كتاب الأساس في الجغرافيا الصفحة 193 لنحدد موضوعها: المؤهلات الطبيعية للبرازيل. إذا نصف المؤهلات الطبيعية للبرازيل من خلال الوثيقة 2 على مستوى التضاريس والمناخ. يتميز المجال الجغرافي للبرازيل بالشساعة، فالبرازيل 5 دولة على مستوى المساحة في العالم. تضاريسها متنوعة حيث نجد الجبال والهضاب والسهول. مناخها أيضا متنوع حيث يوجد بها المناخ الاستوائي والمناخ المداري مع تناوب الفصول والمناخ المداري الجاف والمناخ شبه المداري ثم المناخ الساحلي الممطر. تنوع التضاريس والمناخ ساهم في كثافة الشبكة المائية والتي ترتبط أساسا بنهر الأمازون ونهر البارانا وكذلك نهر ساو فرانسيسكو. تنوع التضاريس وتنوع المناخ وكثافة الشبكة المائية كل هذا ساهم في كثافة الغطاء النباتي بالبرازيل والذي يتمثل أساسا في غابة الأمازون. هذا فيما يتعلق بالعوامل الطبيعية. هناك عوامل من طبيعة أخرى تفسر قوة الفلاحة بالبرازيل ويمكن أن نستخرجها من الوثيقة رقم 1 في كتاب الأساس في الجغرافيا الصفحة 193. بالإضافة إلى العوامل الطبيعية، فما طبيعة العوامل المساهمة في قوة الفلاحة البرازيلية؟ هناك عوامل تنظيمية وبشرية وعوامل تقنية. بما ترتبط العوامل التنظيمية والبشرية؟ تتجلى العوامل التنظيمية والبشرية المساهمة في نمو الفلاحة البرازيلية فيما يلي: أولا، وفرة اليد العاملة، فالبرازيل 5 قوة بشرية في العالم بحوالي 210 مليون نسمة سنة 2019. والسؤال: ما فائدة ضخامة عدد السكان بالنسبة للفلاحة البرازيلية؟ طبعا بتوفير يد عاملة وسوق استهلاكية. أيضا الفلاحة البرازيلية فلاحة رأسمالية تسويقية مندمجة في الدورة النقدية، بالإضافة إلى وجود شركات متعددة الجنسيات ووجود استغلاليات رأسمالية واسعة تسمى باللاتيفونديا. واللاتيفونديا هي لفظ يطلق على الاستغلاليات الكبرى بأمريكا اللاتينية، وهي استغلاليات واسعة تستعمل التقنيات الحديثة وإنتاجها معد للتسويق. بالإضافة إلى العوامل الطبيعية والعوامل التنظيمية والبشرية، هناك عوامل تقنية وتتجلى في استعمال المكننة على نطاق واسع واستعمال البذور المختارة
والاعتماد على المختبرات والبحث العلمي الفلاحي، والاستفادة من الاستثمارات المالية الوطنية والأجنبية، إلى جانب تدخل الدولة عبر مراكز البحث والتوجيه. إذا من خلال ما سبق يمكن أن نأخذ كأثر مكتوب لعوامل قوة الفلاحة البرازيلية العوامل الطبيعية، تتمثل في شساعة المساحة وتنوع التضاريس وتنوع المناخ، بالإضافة إلى كثافة الشبكة الهيدروغرافية المتمثلة في نهر الأمازون ونهر ساو فرانسيسكو ونهر بارانا. العوامل التنظيمية والبشرية، حيث تتوفر البرازيل على خامس قوة بشرية بالعالم، حوالي 210 مليون نسمة سنة 2019، وهو ما يوفر يدا عاملة وسوقا استهلاكية، بالإضافة إلى فلاحة رأسمالية واستغلاليات واسعة تعرف باللاتيفونديا. أيضا العوامل التقنية التي ترتبط باستعمال المكننة واستعمال البذور المختارة والبحث العلمي. إذا كانت هذه هي العوامل المفسرة لقوة الفلاحة البرازيلية، فما العوامل المفسرة لقوة الصناعة؟ العوامل المفسرة لقوة الصناعة البرازيلية، لدينا وثيقتان من كتاب الأساسي في الجغرافيا، الصفحة 194 والصفحة 195. لنحدد موضوع الوثيقة رقم 1: مصادر الطاقة والمواد الأولية. من خلال الوثيقة يتبين بأن المجال الجغرافي البرازيلي مجال سخي، يوفر معادن ومصادر طاقة متنوعة ومهمة: الفضة والذهب والبوكسيت والماس والحديد والفوسفات والزنك والفحم والغاز الطبيعي والبترول. موضوع الوثيقة رقم 2: شركات عالمية تستثمر بالبرازيل في مجال السيارات. فالدولة في البرازيل تتدخل في مجال الصناعة بتشجيع الاستثمارات الأجنبية، وكذلك بتوفير البنيات التحتية ومنح القروض. إذن يمكن أن نكتب كاستخلاص للعوامل المفسرة لقوة الصناعة بالبرازيل ما يلي: تفسر القوة الصناعية للبرازيل بتوفر الإمكانات التي يتيحها الوسط الطبيعي للاقتصاد من معادن ومصادر طاقة، والتي تغطي حوالي 90% من حاجيات البرازيل. كما يمكن أن ندون أن الدولة في البرازيل تتدخل في القطاع الصناعي عن طريق توفير البنيات التحتية ومنح القروض وجلب الاستثمارات الأجنبية في الصناعة، حيث وصلت إلى 7.6 مليار دولار سنة 2002. لحد الآن قمنا بتفسير الفلاحة والصناعة بالبرازيل. لنفسر مظاهر قوة القطاع الثالث أي التجارة بالبرازيل، لدينا الوثيقة رقم 1 من كتاب الأساسي في الجغرافيا، الصفحة 195. فما موضوع هذه الوثيقة؟ عوامل نمو التجارة البرازيلية. ما طبيعة العوامل المفسرة لقوة التجارة بالبرازيل؟ عوامل جغرافية، وعوامل اقتصادية، ثم عوامل تنظيمية. بما يرتبط العامل الجغرافي المفسر لقوة التجارة البرازيلية؟ العامل الجغرافي يرتبط بالموقع الجغرافي للبرازيل، والتي تتوفر على مواقع طبيعية ملائمة لبناء الموانئ، وأيضا لانفتاحها على المواقع التجارية العالمية. أما العامل الاقتصادي فيرتبط بوفرة الثروات الطاقية والمعدنية، وبالزراعات التسويقية، ووفرة الخشب بفضل وجود غابة الأمازون، ووفرة الاستثمارات الأجنبية. كما يرتبط العامل الاقتصادي بمرور الاقتصاد البرازيلي من 4 دورات اقتصادية كان آخرها تبني استراتيجية التصنيع. أما العامل التنظيمي فيتمثل في وجود شركات رأسمالية متعددة الجنسيات، وفي الانتماء إلى مجموعة ميركوسور. ومجموعة الميركوسور المقصود بها اتحاد جمركي بين بعض بلدان أمريكا الجنوبية قصد الزيادة من حجم مبادلاتها التجارية. تأسس سنة 1991 من لدن البرازيل والأرجنتين والأوروغواي والباراغواي. كما يرتبط العامل التنظيمي بتبني النظام الرأسمالي المرتكز على اقتصاد السوق، وتنظيم بنكي جيد ومحكم، ووجود موانئ كبرى مجهزة كميناء ساو باولو وميناء ريو، بالإضافة إلى تنظيم معارض ومهرجانات تجارية. إذن بخصوص العوامل المفسرة لنمو التجارة بالبرازيل يمكن أن نكتب ما يلي:
العوامل المفسرة لقوة التجارة بالبرازيل: عامل جغرافي يتمثل في موقع جغرافي استراتيجي يمكن من الانفتاح على المحاور التجارية العالمية. وعامل اقتصادي يرتبط بتحديث الاقتصاد عبر عدة دورات اقتصادية آخرها تبني استراتيجية التصنيع. وهذه الدورات الاقتصادية تمثلت في دورة قصب السكر خلال القرن السابع عشر ميلادي، ودورة المعادن الثمينة أي الذهب والماس خلال القرن الثامن عشر ميلادي، ثم دورة البن والقطن والمطاط خلال القرن التاسع عشر وبداية القرن العشرين ميلادي. أخيرا العامل التنظيمي الذي يتمثل في تبني النظام الرأسمالي وتشجيع الاستثمارات والانتماء إلى مجموعة ميركوسور. إذا كتركيب لهذه الحصة رأينا من خلالها العوامل المفسرة للنمو الاقتصادي بالبرازيل. فقد رأينا العوامل المفسرة لقوة الفلاحة البرازيلية، وتتمثل في العوامل الطبيعية والعوامل التنظيمية والبشرية ثم العوامل التقنية. كما رأينا العوامل المفسرة لقوة الصناعة البرازيلية والتي ترتبط بالإمكانات التي يتيحها الوسط الطبيعي للاقتصاد من معادن ومصادر طاقة، إلى جانب تدخل الدولة في القطاع الصناعي عن طريق توفير البنيات التحتية ومنح القروض وجلب الاستثمارات الأجنبية. كما فسرنا قوة التجارة البرازيلية من خلال العامل الجغرافي والمتمثل في الموقع الجغرافي الاستراتيجي المنفتح على محاور التجارة العالمية، والعامل الاقتصادي والمتمثل في تحديث الاقتصاد البرازيلي عبر دورات اقتصادية آخرها تبني استراتيجية التصنيع، وأيضا من خلال العامل التنظيمي الذي يتجسد في تبني النظام الرأسمالي وتشجيع الاستثمار والانتماء إلى مجموعة ميركوسور. إذا كتقويم لهذه الحصة اكتب موظفا مكتسباتك المعرفية والمنهجية 3 فقرات تفسر من خلالها النمو الاقتصادي بالبرازيل. الفقرة الأولى تفسر مظاهر قوة الفلاحة البرازيلية، والفقرة الثانية تفسر مظاهر النهضة الصناعية بالبرازيل، ثم الفقرة الثالثة تفسر قوة التجارة البرازيلية. في الحصة المقبلة إن شاء الله سنرى التفاوتات الاقتصادية والاجتماعية التي تعرفها البرازيل وخصائصها المجالية. إلى ذلك الحين شكرا على حسن الانتباه. هذا الأستاذ عبد الفتاح بالعربي يرجو لكم التميز والنجاح، والله من وراء القصد.